السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أخوتي في الله، فدرسنا لهذا اليوم بإذن الله تبارك وتعالى بعنوان قصة أصحاب السفينة، أمثلة نبوية على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فقد ذكرنا في الدرس السابق قصة أصحاب السبت، وهو المثال الأول الذي ضربه الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز عن أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ونحن اليوم بصدد الحديث عن المثال الثاني الذي ضربه النبي صلى الله عليه وسلم في ذات الموضوع. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن قصة أصحاب السفينة في الحديث الصحيح بقوله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم، فقالوا: لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فإن يتركوهم وما أرادوا هلكوا جميعا، وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا. صنف النبي صلى الله عليه وسلم الناس في هذا المجتمع من خلال هذا الحديث الشريف إلى 3 أصناف: أولهم المستقيم على حدود الله الذي لم يتجاوزها، وهو الآمر بالمعروف والناهي عن المنكر. وثانيهم التارك للمعروف المرتكب للمنكر. وثالثهم المتباطئ عن دفع المنكر والنهي عنه. وهذه الأصناف الثلاث حالها كحال ركاب سفينة أخذ كل منهم مكانه عليها بالقرعة، فكان من في الأسفل يرغبون بالصعود إلى أعلى السفينة ليأخذوا منها الماء، حيث أن هذا التصرف من وجهة نظرهم يسبب ضررا لغيرهم، لذا أرادوا أن يفتحوا فتحة في نصيبهم تمكنهم من أخذ حاجتهم من الماء دون إيذاء غيرهم. فإن تركوهم وما أرادوا من تخريب السفينة بالخرق فإنهم سيهلكون جميعا، سواء من سكن في الأعلى أو من سكن في الأسفل، وذلك لأنه بخرق السفينة تغرق هي ومن فيها. ولم يدر هؤلاء أن هذا الخرق الصغير سيؤدي إن ترك إلى هلاك الجميع، ويكون كما قال القائل: إن أصغر خرق هو أوسع قبر. وفي هذا المثل أيضا دلالة على أن الناس إن منعوا الفاسق عن فسقه نجا ونجوا معه، وإن تركوه يفعل المعصية ولم يردعوه نزل بهم عذاب الله تبارك وتعالى وهلكوا جميعا. يقول سبحانه: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وهذا ما أكده النبي صلى الله عليه وسلم حينما سئل: أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث، والخبث هو الفسوق والفجور والمعاصي. وهكذا المقارف لحدود الله عز وجل العاصي الذي يظهر معصيته، فإن المعصية إذا خفيت لم تضر إلا صاحبها، وإذا أغلق عليه بابه فهذا لا يضر إلا نفسه، والله عز وجل هو الذي سيحاسبه عليها. ولا يجوز لأحد أن يتجسس على الناس وأن يتتبع عوراتهم. لكن إذا أظهر الإنسان المنكر أمام الناس وكاشرهم به وأعلنه، فماذا يفعل الناس معه؟ هل يتركونه بحجة إنها حرية شخصية فيغرق المجتمع جميعا؟ إخوتي في الله، المعصية إذا ظهرت ضرت من عملها ومن لم يعملها، والله عز وجل يقول: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. فهذا الذي يقع للناس من خسائر في أموالهم ومن أمراض لا يعرف الأطباء علاجا لها، وما يقع لهم من ألوان المضار وما أشبه ذلك، كله بسبب الذنوب. وانظر إلى الأوجاع الغريبة التي تتفشى وتهدد العالم، كم أنفقت من أموال، وكم كتب عنها، وكم بذلت من جهود فيها. من أين تأتي هذه الأوبئة؟ نعم، إنها بسبب الذنوب. والله عز وجل يقول:
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. كما أن هذا الحديث الشريف يقرر سنة من سنن الله سبحانه وتعالى في الكون، وأصلا من الأصول العظيمة، وهو تكافل أفراد الأمة وتضامنهم وتعاونهم في سبيل تثبيت دعائم الحق والخير والفضائل، والقيام على حراسة هذه الأصول، وإلا فلا قيام لحق ولا استقرار لفضيلة ولا دوام لعزة ولا لسلطان إلا بالأخذ على أيدي أهل الباطل والشرور والرذائل. وهكذا مثل النبي صلى الله عليه وسلم أفراد المجتمع بركاب السفينة، وربط حياتهم ببقائها وهلاكهم بهلاكها. فكما أن ركاب السفينة يحرصون على سلامتها لارتباط حياتهم بحياتها وسيرها، فكذلك أفراد المجتمع يجب أن يحرصوا على مجتمعهم حرصهم على حياتهم. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، وأسأله سبحانه أن ينفعنا بما سمعنا وأن يعلمنا ما جهلنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.